عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم وصفة البراونيز، وصفة سهلة وبسيطة وتجي بنينة. هذا النوع من الكاطو يبغوه الدراري و même temps سهلة من الخف ونديروها. واش حنديرو؟ واش نسحقو في هذه الوصفة؟ حنسحقو نص كاس مارغرين مع 200 غرام شوكولا. من الأحسن ديري نوعية تكون مليحة تاع الشوكولا باش يجيك البراونيز تاعك بنين وينجح معاك. نديروهم فوق bain-marie ولا micro-ondes حتى تذوب هذيك الشوكولا. ونجي ندير كاس سكر هو الأول، ونسحق 3 بيضات. بصح نقعد نحط بالبيضة ونحرك، ندير البيضة الأولى ونحرك bien هذاك السكر، نزيد الزوجة هنا. بهذه الطريقة بلا ما تستعملي ال batteur. إلا حبيتي تستعملي ال batteur تقدري ديري هذوك البيضات كاع مع الكاس تاع السكر وتضربي بال batteur. هذه طريقة سهلة ثاني. هنايا كي ذابت لي كاع الشوكولا هذيك حنخليها تبرد شوية باش نزيدها للخليط تاعنا تاع البيض والسكر. وحنسحقو نص كاس جوز ولا مكسرات، ونسحقو نص كاس فرينة مع 2 مغارف كبار كاكاو. هنايا بعد ما زدت هذيك الشوكولا نحركها bien ونجي نزيد النواشف، نص كاس فرينة 2 مغارف كاكاو، نحركهم هنايا كيما راكم تشوفوا. ونجي نزيد هذاك الجوز اللي قلت لكم، الجوز يجي بنين مع الشوكولا، تقدري تستغناي عليه normal. Voilà نحرك bien ونجي نزيد هنايا كيما قلت لكم نحرك ونجي نجيب ال plat تاعي، نكون مسخنه ال four قبل، ال four لازم يكون شويه سخون. Voilà نفرغ البراونيز تاعي ونسقمو كاع على السطح، نسويه كيما كنتم تشوفوا. في هذه الوصفه ما نسحقوش خميره تاع الكاطو، بصح تجينا هايله. هنايا نحكم 50 غرام تاع شوكولا، نكسرها غير هكذا بالموس ونحطها الفوق، نزيد جوز ولا اوريو شوكولا بيضاء. هنا تقدري تزيني كيما حبيتي تزيني، يبقى اختياري. ندخلها ال four بعد ما طيب نخرجها. Voilà كيما راكم تشوفوا، ها هو البراونيز تاعي. تجي من الفوق la couleur تاعها تولي هكذا تبان marron، هنا تعرفي باللي نجح لك البراونيز. Voilà ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.